بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم جديد الربح من الانترنت. ان شاء الله اليوم نشوفوا جديد سوق العملات الرقمية، نشوفوا اسعار البيتكوين والعملات الرقمية، جديد اخبار الكريبتو كيرونسي والعملات الرقمية، ونشوفوا مجموعة من الامور المهمة في هذا الفيديو ان شاء الله. لذلك تابعونا حتى النهاية. بالنسبة للبيتكوين كيف مشوا 337 مليار دولار في سوق في الماركت كاب ديال العملات الرقمية. 42.8 دومينونس ديال البيتكوين هي احتكار البيتكوين للسوق العملات الرقمية، في حين أن الفوليوم ديال 24 فور 13 مليار دولار. نشوفوا هذا الفوليوم ديال 13 مليار دولار باش نحاولوا نديروا واحد الاناليز صغيرة باش نعرفوا دو كوا يسالي. كيف ما كنشوفوا 13 مليار دولار بارابور بالمقارنة بالأرقام اللي شفناها في ديسمبر، صراحة لا تساوي شيء. أن كنا في 60 مليار، كنا في 54 مليار هنايا تقريبا، 54 55 مليار ولنا في 13 مليار. يعني الفوليوم ولا الفوليوم ديال لي ترانزاكسيون، لي فوليوم ديال لي ترانزاكسيون ولا الفوليوم ديال 24 اور، صراحة نقص بزاف من 54 مليار تقريبا 13 المليار، تقريبا نقص أكثر من نقول أكثر من 5 المرات، يعني 20%. يعني الفوليوم بحال الفوليوم ديال اللي كنتريديو به دابا حاليا ديال 24 فوق يساوي 20% من الفوليوم اللي كنا كنديرو به التريدين في أوقات الذروة ديال لا كريبتو كيونسي اللي وصلت في تقريبا في لو موا ديال لو موا 12، يعني لو موا ديسمبر. هادشي غير باش نشرح لكم بان نورمال تشوفوا هاد لي بري هادو، من الطبيعي جدا تشوفوا هاد الاثمنه المتدنيه ديال العملات الرقميه كامله، منهم البيتكوين، منهم العديد من العملات اللي انخفض الثمن ديالها بواحد السرعه اللي كبيره وكبيره بزاف. عرفنا شفنا ان البيتكوين وصل ل 8200 دولار، 8100 دولار. وذلك علاش هبط لهذا الثمن هذا؟ لان هناك اخبار صراحه ماشي في الصالح ديال البيتكوين. اخر خبر اللي تقريبا اللي كانت عنده واحد لامباكت كبيره وغتكون عنده واحد لامباكت كبيره على البيتكوين، على لا كريبتو كورونسي اون جينيرال، هو قضيه ديال ان جوجل غتحبس لا بوبليسيتي ديال لي زاي سي او ديال لا كريبتو كورونسي في لي في الشركه ديالها. هذا غادي يخلي هذا واحد لامباكت كبير ديال غيكون على لا كريبتو كورونسي، لان فيسبوك قبل من جوجل منعت لي زاي سي او والاشهار في لا كريبتو كورونسي. دابا جوجل حتى هي كيف ما كيبان لكم هناك حرب ممنهجه على لا كريبتو كورونسي اون جينيرال باش يهبطوهم، وعلى البيتكوين باش يهبطوه واحد المستويات متدنيه. ما عرفناش الغايه ديال هاد الحرب هادي، واش يدمروا تماما سوق العملات الرقميه ويحاولوا يهبطوا لي بري ديال البيتكوين ومجموعه من العملات لواحد المستويات متدنيه، ويعاودوا يشريوها في هذاك المستويات المتدنيه، ومن بعد يديروا واحد الحمله ايجابيه، ويزرعوا في السوق اخبار ايجابيه للبيتكوين والعملات الرقميه باش يرتفع الثمن. ربما يكون هذا السيناريو، ربما يكون عندهم توجهات اخرى انا ما كنعرفهاش، ولكن في الغالب ان كنشوفوا جولدمان ساك اللي واحد الشركه عالميه ديال البورصه وديال البنكه عالميه اللي معروفه في العالم ديال البورصه. جولدمان ساك ان شرات بولونيكس، ما عرفناش اكزاكتومون علاش شرات هاد بولونيكس، واش باغات انفيستي في لا كريبتو كورونسي ولا باغات تدخل للبيت ولا تدخل كيف ما كنقولوا الداخل ديال لا كريبتو كورونسي باش تدمر هاد لا كريبتو كورونسي. حتى واحد ما عارف دو كوا il s'agit، حتى شي واحد مع كل شيء تخمينات يمكن ان تكون صائبه، يمكن ان تكون خاطئه 100%. كيف ما قلت لكم انا في الفيديوهات هادو غير الاراء الشخصيه ديالي، غير الاجتهاد الشخصي ديالي في هذا الدومين هذا ديال لا كريبتو كورونسي اللي عزيز عليا وعزيز عليا بزاف. نشوفوا العديد من الاسعار ديال العملات الرقميه. عندنا البيتكوين 8518 دولار،
الايثيريوم 617 دولار. كنا شفنا الايثيريوم كان فات تقريبا 1000 دولار، دابا 617 دولار. الماركت كاب ديالو تقريبا 60 مليار دولار. الرايبل 0.70 دولار تقريبا. شفنا الناس اللي شراو 3.3 دولار وكانوا تقصحوا بزاف، دابا غتلقاهم تقريبا اللي شرا الرايبل بهداك الثمن ومخليه دابا. راه صراحة كيشوف البورتفوليو ولا كيشوف الواليت ديالو هبطات لواحد المستويات كبيرة وكبيرة بزاف. بالنسبة للبيتكوين كاش 990 دولار، هبط على الحاجز ديال 1000 دولار، كان وصل للمستويات العالية ديالو 400 دولار. لايت كوين اللي تقريبا كيف ما كتشوفوا لايت كوين بحال الدياغرام ديالو ولا التشارت ديالها بحال البيتكوين، كطلع مع البيتكوين 3.45% هنا 3.92%. التشارت تقريبا بحال ان اللايت كوين تقريبا تابعه للبيتكوين. الكاردانو 0.18 دولار، 0.18 دولار الكاردانو. واحد التكنولوجي كبيره بزاف. شفنا النيو والفاد اللي كانت عليه مؤخرا وصل 69 دولار. ستيلر 0.23 دولار. ايوس 5 دولار. مونيرو 215 دولار. داش 427 دولار في حين انه كان فات ال1000 دولار، دابا 427 دولار. ايوتا 1.13 دولار. نيم 0.34 دولار. كيف ما شفتوا صراحة أثمنة اللي مناسبة جدا باش دخلوا الاستثمار في هاد العملات هادي، لأن سيغمون غادي يطلعوا رغم الأخبار اللي كتبان دابا ماشي في الصالح أي هاد العملات. ولكن الى شفنا بوغ لو لون تيرم، يعني المدى الطويل، سيغمون هاد العملات كلهم غيطلعوا. غيجي واحد الوقت اللي غادي يطلع البيتكوين وغيرتفعوا من موراه، غيتبعوه العملات الرقميه، لان البيتكوين هو الاول اللي كيرتفع، وبالتالي كيكون هو تقريبا هو اللي سائق العربه، كيمشي هو الاول ومن بعد كيتبعوه جميع العملات الرقميه. بالنسبه للناس اللي مانفيستين في لو لون تيرم وثاقين بهاد العملات هاد الرقميه، من الاحسن انهم يعزوا لا بوزيسيون ديالهم في العملات اللي ثاقين فيهم. يعني عندك واحد 10 ديال العملات، واحد 15 عمله اللي انت ولا العدد العملات اللي تثق فيهم، حاول تبقى توزع لا بوزيسيون ديالك ولا تعزز لا بوزيسيون ديالك في هاد العملات هادو، باش فاش يطلع البيتكوين ويطلعوا العملات الرقميه تكون حققتي واحد المداخل اللي مهمه ومهمه جدا. كيف ما شفتوا الايكون 2.31 دولار. باينانس 9 البيتكوين جولد 64 دولار. البيتكوين جولد 64 دولار. ستيم 2.08. واحد لونطري اللي كبيره ومزيانه باش بالنسبه للستيم. ستيم 2.08 جيدة جدا باش تدخل للستيم، لأنه الستيم كيقدر يوصل لواحد المستويات عالية جدا، 5 دولار، 4 دولار، يقدر يوصل أكثر في هذا العام إن شاء الله. كيف ما شفتوا العديد من العملات الرقمية اللي عندهم واحد لي بوزيسيون اللي عندهم واحد الثمن دابا، واحد لونطري اللي مزيانة اللي تقدر تدخل فيها دابا، ومن بعد إن شاء الله يكونوا الأرباح. انا ما كنضمن لك حتى شي حاجه، ولكن بالنسبه لو لون تيرم سيرمون غادي يطلعوا هاد العملات هادو. هذه ماشي نصيحه للاستثمار، ولكن الراي الشخصي ديالي. وكيف ما كتشوفوا في الكوان تيليغراف كاينين مجموعه من الاخبار اللي صراحه ماشي في الصالح ديال البيتكوين، ولكن كيف ما قلت هذه صراحه تقدر تكون حمله ممنهجه ضد البيتكوين ولا كريبتو كورنسي، باش يطيحوا الثمن ديالو، باش يطيحوا القيمه ديالو، ومن بعد هما يشريو بواحد الثمن اللي قليل وقليل بزاف، ويديماريو الحملات الايجابيه. لان هاد كوان تيليغراف ولا السي ان بي سي ولا السي ان ان تقريبا كيقدروا يكونوا مدعومين من شي لوبي اللي كيحققوا المصالح ديالو، هو اللي كيتحكم فيهم كيف ما كيتحكموا سوق العملات الرقميه حاليا كيف ما كنشوفوا. والناس اللي كيديروا السكالين والناس اللي كيديروا السكالبين في الباينانس ولا في البيتريكس وداكشي، وكيعرفوا كيفاش كيتحكموا هاد الحيتان هادو في سوق العملات الرقميه، انهم كيدخلوا واحد
كيطلعوا العمله وكيهبطوها بواحد الثمن اللي كيهبطوها في واحد ثانيه ولا اقل من ثانيه، كيهبطوها بواحد كيديروا واحد البانيك سيل ولا واحد السيل اوف، كلشي كيبيع، كيهبط الثمن لاقصى درجه، وكيعاودوا ثاني يشريو لتحت وكيعاودوا يطلعوها، كيعاودوا هاد العمليه مرارا وتكرارا. المهم بالنسبه لا كريبتو كيرونسي، كاينه هناك دابا حاليا كاينه واحد المرحله ديال الشك وعدم اليقين ماشي في لا تكنولوجي ومي في لا فالور ديال لا كريبتو كرونسي. لا تكنولوجي كنا عارفين بان البلوك تشين جات هنا، اللي البلوك تشين عنده واحد المقومات كبيره بزاف، وانها غاديفلوبا في لافوني وغتكون تقريبا هي لو سونتر ديال لا تكنولوجي ديال في مجموعه من الميادين. ولكن بالنسبه للاثمنه ديال العملات الرقميه حاليا، هناك واحد الشك، هناك واحد عدم اليقين اللي زرعته هاد التذبذبات ديال لي بري اون بليس هاد الصحافه ولا الناس اللي كيكتبوا على البيتكوين ولا العملات الرقميه، خلاو ان المستثمرين ما يدخلوش، لانهم شافوا ليفوليسيون ديال البيتكوين هابط من 20,000 دولار هو ل 8,000 دولار، يعني نقص واحد 60% ولا واحد اكثر من 50% ديال الثمن ديالو. وشافوا العملات الرقميه كيفاش كانوا في ديسمبر وكيفاش هبطوا، لذلك حتى شي واحد ما كيقدر يدخل على واحد المارشي بحال هكا. كيتسناو يشوفوا اش غادي يوقع من بعد، واش غادي يكمل في الانحدار ديالو، يعني الثمن ديالو غير الثمن ديال لا كريبتو كورونسي غتهود، ولا غادي يعاود يطلع. المهم كما قلت مرارا وتكرارا بالنسبه للبيتكوين، فيما كيقولوا الناس بان البيتكوين غادي يهود، العكس هو اللي كيوقع. فاش كان في 8200 دولار كنا سمعنا عن اخبار غادي يهود 2600 دولار 2500 دولار، وغيهود 2000 و 4000 دولار، وربما دابا العكس اللي كيوقع، وان الثمن ديالو هو اللي غادي كيطلع، وتقدر تكون هذه انطلاقه اللي غيوصل 9000 10000 دولار، ربما يهود ثاني، حتى شي واحد ما كيعرف الثمن ديال البيتكوين. اللي بغيت نقول في هذا لا فيديو هو ان المجموعه من الاخوان دابا عندهم العملات الرقميه، شارينهم باثمنه اللي مرتفعه جدا، ولكن ما عارفين شنو هو الحل. واش يبيعوا، واش يحولوا اليو اس دي تي، واش يحولوا البيتكوين، واش يحولوا للدولار؟ باقي ما عارفينش اكزاكتومون في هاد لا سيتوياسيون اش يديروا. والجواب ديال هذا السؤال صراحة اللي صعيب، ولكن الجواب ديالو غيكون كالتالي، هو انك انت شوف انت القناعات ديالك من هذا الدومين هذا، واش داخل باش تربح، واش داخل بان بور لو لونغ تيرم، شنو هو الهدف ديالك من هذا الدومين. الا كان الهدف ديالك من هذا لو دومين انه لو لون تيرم، يعني واحد العامين 3 سنين 4 سنين ولا واحد العام عاد باش ثاني تعاود تسحب الارباح ديالك، هذيك ما فيها باس. هذيك الساعه خصك تعاود بالعكس، تعاود تقلب على لي زوكازيون لي زوبورتونيتي باش تعاود تعزز المكان ديالك في لي بوزيسيون ديالك. اما الا كان الهدف ديالك الربح السريع وباغي وما مأكدش من لا تكنولوجي، ما مأكدش من الدومين، ديك الساعه تقدر تدخل دير تريدين اليومي، دير سكالبين على حساب داكشي اللي شفنا في القناه، وداكشي اللي كتعرف انك تحول اليو اس دي تي، وتحول نص اليو اس دي تي، وتحول نص البيتكوين، تحاول دير تحاول تشوف السوق كي غادي وتمشي مع السوق. الا كان مثلا دابا البيتكوين غادي طالع، انك تشري البيتكوين دابا وتسنى يطلع حتى ل 9000 ولا 10000، تعاود ثاني تبيع وتعاود تسنى ثاني في 8000 ولا العكس باليو اس دي تي. المهم دير سكالبين وتخرج شويه بشويه الارباح ديالك. هذا الا كنت انت ما مأكدش وما باغيش تمشي في لو لون تيرم بالنسبه لا كريبتو كورونسي، بالنسبه للبيتكوين. بالنسبه لواحد الا كان عارف دو كوا il s'agit وعارف بانه باغي يمشي في هذا الدومين، يمشي بعيد، هذيك الساعه خصو يصبر لهاد الخسائر اللي عنده دابا. بالعكس يحاول يزيد لا بوزيسيون ديالو، يحاول يكبر البورتفوليو ديالو، ونوع البورتفوليو ديالو باش الا كانت الهبطه ديال السوق حاده تكون شي هبطه كبيره بزاف ما يتاثرش في البورتفوليو ديالو. اما الا كانت عندك عمله ولا جوج عملات وهبطوا بواحد 50%، غتلقى المحفظه، غتلقى ثاني البورتفوليو ديالك هو ب 50%. وهذا الشيء صعيب وصعيب بزاف، لان الانسان يتقبل مثلا انفيستا واحد 6000 دولار، حط واحد 6000 دولار ولا 4000 دولار، ولقى راسو عنده في 2000 دولار في واحد الوقت اللي وجيز جدا. شفنا لا فولاتيليتي كيفاش،
شفنا التغيرات ولا التذبذبات ديال السوق كبيره وكثيره بزاف. لذلك حاولوا ديروا توزعوا العملات ديالكم، تكون عندكم بزاف ديال العملات، ويكون مثلا عندكم واحد 40% من العملات ديال التوب 10 ولا 50% ديال التوب 10، لانه كيكونوا اكثر ستابيليتي، يعني اكثر استقرارا من العملات الاخرى اللي كنلقاهم في ما كاينينش في الكلاسمون ديال التوب 10، لان هادوك كيقدروا يهبطوا بواحد المستويات عاليه ومستويات كبيره جدا. تري بيان، تقريبا هذا الشيء اللي كاين بالنسبه لهذه الحلقه هذه، هاد لا فيديو. بالنسبه للتليجرام تقريبا قربنا نكملوا 500 مشارك في معنا، وهذا الشيء جد جد مشجع. ما كنتش كنظن بان الجروب ديال التليجرام يقدر يوصل لهذا المستوى هذا، وكنتمنى بانكم تشجعوا القناه وتحاولوا تابوناو معنا الناس اللي مابونيش معنا، وديروا لايك للفيديو الى عجبكم الفيديو، ودخلوا عندنا لو جروب تيليجرام. مرحبا بكم، حاولوا تطرحوا الاسئله اللي بغيتوا في لا كريبتو كورونسي، وغنقدروا نجاوبكم على قدر المستطاع. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.